Clip du jour, bonjour. بحبك، بحبك ولادي، ولادي عايشة بحبك، بحبك ولادي. Yeah, وين؟ Clip du jour 7. بحبك، بحبك ودايب فيكي، وبحلف بالليلة دي عايشة انا ليكي، بحبك، بحبك. أمي من صوفيا، وبحلف بالليلة دي عايشة انا ليكي. Le clip du jour 7. C'est le clip du jour، خلاص خلاص، le clip du jour، c'est bon. ولا مساكن يغيضوني. ال problème c'est que تمدوا الواحد يجوا 20 مساكن. يا صاحبي، ما كاش clip du jour. طفر برك كيفاش نخرج وكيفاش ندخل، لازم نض السين وجهي ميكاب تاعو في حاله، لازم نحب برك نحي ونروح نرقد، راني ميته بالعيا. En plus حكمتني كرشي، قتلتني مسطر، donc كنت راح نجي نطيب، ما ندير والو parce que شبعانه. جست عند عبود، قصت quelques robes parce que عندي واحد shooting، du coup سحقيت une robe، donc رحت قصت. ما صورت لكمش بزاف ولا غير عباكم كنت حابه نصور et tout، mais مرضت مرضت في الطريق، واش ندير؟ Donc دخلت للدار، دوكا je vais me démaquiller ونروح نلبس بيجامتي وندخل في الفراش، ندير فيلم، ندير حاجه سخونه نشربها parce que حسيت روحي ضربني الريح. نشرب حاجه سخونه وندير فيلم، ندير اجواء الكريسماس ونرقد. قولوا لي تحبوا نديروا ask me ولا no؟ نوريكم نبض على هاد النبض يقولوا. المهم على هاد البيت كيفاش رايك؟ ما تسقسونيش علاش نلبس ونرمي. Bon، ماشي نلبس ونرمي، الحق تاع ربي نقيس ونرمي، parce que اللي راهم مرميين هنايا ما راهمش ملبوسين. نلبس ونرمي في السله تاع الحوايج الموسخين، بصح اللي راهم هنايا ملبوسين، plutôt مقيوسين ومرميين، parce que كنت راح نلبسهم ومن بعد كي ما لبستهمش donc ولات خرده. Plus الحوايج اللي نغسلهم وما نشرهمش، parce que لمعلوماتكم انا انسانه كي نغسل نحب نغسل الحوايج، نحب ننشرهم، بصح باش نحيهم من الشير ونطبقهم، it's not my job، c'est pas du tout du tout du tout mon job، donc نكره. نجي ندير نحي مساشاش نحط لهنايا، voilà، وراهم يتكدسوا عليا. كش نهار تلقاوني غارقه في ملابسي.